الهرم الأكبر أعظم عجائب الدنيا السبعة وأخلدها على الإطلاق. محى الزمن آثار العجائب الستة الأخرى واحتفظ بتفاصيل تاريخ كل منها كاملا، بينما بقي الهرم الأكبر وحده قائما يتحدى الزمن، يحتفظ بصفحات تاريخه مطوية تحيط بها الألغاز ويكتنفها الغموض. وصفه المتنبي عندما قام بزيارته وحاول قراءة أفكاره وكشف أسراره بقوله: بناء يخاف الدهر منه، وكل ما على ظهر الأرض يخاف من الدهر. وصفه بأنه أكبر صرح في التاريخ بني كمقبرة لملك واحد، ووصفه البعض الآخر بأنه مرصد لعلوم الفلك والتنجيم، وسجل لتاريخ البشرية والعالم في ماضيه وحاضره ومستقبله. اختلفوا في اسم من بناه، واختلفوا في تاريخ بنائه وطريقة إنشائه، كما اختلفوا في الغرض الذي بني من أجله، فتاهت الحقيقة وبقي الهرم الأكبر لغز ينتظر من يحله. اخواتي وحبايبي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم اخوكم ابو بطة، والنهاردة ان شاء الله هنتكلم عن قصة الملك المأمون وحكايته مع الهرم الأكبر. قصة